في فصل الصيف والجو الحر ده ومع التعرض للشمس، وارد جدا يحصل اسمرار أو تصبغات في البشرة، خاصة لو مش بتستخدمي واقي للحماية من أشعة الشمس الفوق بنفسجية الضارة. علشان كده هشرح النهاردة مجموعة من أفضل منتجات علاج التصبغات وتفتيح البشرة لشركة سيزديرما: أزيلاك أريو لايبوزومال سيرم مع الجيل كريم الخاص بنفس المجموعة. معاكم دكتور صيدلي طارق محمد عبد الله في حلقة جديدة من قناة مستحضرات طبية تهمك، وبذكركم بدعم المحتوى بالاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات علشان يوصلكم إشعار بكل فيديو جديد. وما تنسوش لايك ومشاركة للفيديو. مجموعة سيزديرما أزيلاك أريو من المنتجات الآمنة والفعالة في تفتيح البشرة في أي وقت خلال السنة، سواء في فصل الصيف أو الشتاء. وفي الحقيقة تركيبة السيرم فعالة جدا في علاج البقع والتصبغات، سواء الناتجة عن التعرض للشمس أو بقع وآثار حب الشباب، بالإضافة إننا بنكمل بها الروتين لتوحيد لون البشرة بتركيبة آمنة وفعالة للاستخدام حتى للحامل والمرضع، ومواد مضادة للتصبغات. بتكلم عن لايبوزومال أزيليك أسيد، والمتوفر بتركيز كويس جدا في بداية تركيبة السيرم. عبارة عن حمض الأزيليك بجزيئات دقيقة صغيرة الحجم، بتشتغل بتقنية النانو تكنولوجي. حمض الأزيليك هنا بيكون في شكل صورة مغلفة وأكثر ثباتا، وبالتالي فبنحافظ على أعلى امتصاص واستفادة من أزيليك أسيد، المعروف طبعا بفوائده المميزة في تفتيح البشرة وعلاج البقع والتصبغات. حمض الأزيليك هو نفس المادة الفعالة الموجودة في كريم سكنورين المشهور بتفتيح البشرة. توفره هنا في سيرم سيزديرما في شكل لايبوزومال أزيليك أسيد بتقنية النانو تكنولوجي، بيضمن فعالية وامتصاص ونتائج أفضل في علاج البقع وتفتيح البشرة. ده طبعا بجانب دور حمض الأزيليك في تنظيم إفرازات الدهون بالبشرة وعلاج حب الشباب. وفي الحقيقة لما نقارنه بكريم سكنورين، فطبعا سيرم سيزديرما أزيلاك هو الأفضل، مش بس علشان تقنية اللايبوزومال أزيليك أسيد، ولكن كمان علشان التركيبة التحفة دي. بيحتوي على 4 بيوتايل ريزرسينول اللي ليه فعالية عالية في علاج حالات فرط التصبغ والكلف، عن طريق دوره الفعال في تظبيط إنزيم تايريزونيز المسؤول عن إنتاج صبغة الميلانين. كمان هو متوفر هنا في بداية تركيبة السيرم بتركيز عالي وفعال في تفتيح البشرة. وفي الحقيقة ففي دراسات كتير أثبتت إن مادة 4 بيوتايل ريزورسينول أعلى في الفعالية كمضادة للتصبغات من الهيدروكينون والأربيوتين وحمض الكوجيك، وبالتالي فتوفره هنا في سيرم سيزديرما يعتبر إضافة مميزة جدا. فيتامين سي متوفر في بداية تركيبة السيرم في صورة أسكوربايل جلوكوسيد، له دور مهم كمضاد لأكسدة وبهتان وشحوب البشرة، بالإضافة لدور فيتامين سي في تفتيح ونضارة وتوحيد لون البشرة. ومن ضمن المواد المهمة واللي بتساعد في تفتيح وإشراقة ونضارة البشرة توفر مادة داي أسيتايل بولدين، ودورها كمضاد أكسدة قوي، مضاد لشحوب وأكسدة وبهتان البشرة. مستخلص جذور العرق سوس المشهور والمعروف بدوره وأهميته في تفتيح البشرة، متوفر في صورة جليسريتينيك أسيد، له خصائص مضادة للالتهابات والتصبغات بالإضافة لتلطيف البشرة. وبترتيب تركيبة سيروم سيزديرما متوفر فيتامين بي 3 في صورة نياسين، له فعالية في تفتيح البقع الداكنة بجانب ترطيب وترميم البشرة. وفي الحقيقة من ضمن المواد الروعة في تركيبة السيرم توفر الريتينول في صورة انكابسوليتد أو مغلفة، بحيث نضمن فعالية أعلى للريتينول مع أقل آثار جانبية. طبعا الريتينول غني عن التعريف، بيساعد في تقشير لطيف للبشرة مع تجديد لسطح الجلد وتفتيح للبقع الداكنة وشوائب البشرة، بجانب أنه معالج للخطوط والتجاعيد الناتجة عن التقدم في السن. هل سيزديرما اكتفت بالتركيبة دي؟ في الحقيقة متوفر كمان ترانكزيميك أسيد، نفس المادة الفعالة الموجودة في حبوب كابرون اللي بتوقف النزيف، ولكن دكاترة الجلدية بيستخدموا الحبوب دي لتفتيح البشرة، بجانب طبعا روتين متكامل من منتجات أو علاجات موضعية في التفتيح. ترانكزيميك أسيد في الحقيقة وتوفره هنا في السيرم أضاف لسيرم سيزديرما مميزات كتير. فالبقع والتصبغات الظاهرة في البشرة بتكون ناتجة عن زيادة في إنتاج صبغة الميلانين. الترانكزيميك أسيد بقى بيدخل على الميلانين ده يكسره ويوقف إنتاجه في البقع دي، وبالتالي مع الاستمرار في استخدام السيرم
هنلاحظ تفتيح للبشرة بصورة فعالة وملحوظة جدا. السيرم برضو لا يخلو من المواد المرطبة والملطفة للبشرة، واللي لها فعالية كمضاد للالتهاب: كابريك ترايجليسرايد، مورس ألبا روت اكستراكت، فيتامين اي متوفر في صورة توكوفرايل اسيتيت كمضاد أكسدة ومرطب للبشرة. في الحقيقة التركيبة تحفة، تركيبة سيرم متكامل ومميزة جدا في تفتيح البشرة بأكتر من مادة فعالة مضادة للبقع والتصبغات. وطريقة استخدام السيرم: بنستخدمه مرة باليوم مساء، يعني في الروتين الليلي. بنضع من 3 ل4 قطرات وبنوزعهم على كامل البشرة والرقبة وأماكن التصبغات ما عدا طبعا منطقة العين. طبعا الخطوة دي هتكون بعد خطوة تنظيف البشرة بالغسول المناسب. وبعد امتصاص السيرم بنستخدم منتج سيزديرما أزيلاك جيل كريم علشان نكون كملنا منتجات وخطوة التفتيح في الروتين الليلي. واختصارا لتركيبة كريم التفتيح من سيزديرما أزيلاك: نفس تركيبة السيرم، ما إلا التركيزات بتكون أقل. مواد لتفتيح البشرة وعلاج التصبغات: أزيليك أسيد، فوربيوتايل ريزورسينول، ترانكزيميك أسيد، داي أسيتايل بولدين، فيتامين سي، جليسريتينيك أسيد متوفر كمان نياسين، بالإضافة لكابريك ترايجليسرايد، مورس ألبا روت إكستراكت، فيتامين إي متوفر في صورة توكوفيرول توكوفرايل أسيتيت، بالميتويل ترايبيبتايد 5، واللي له فوائد في شد البشرة وعلاج التجاعيد. والمميز في كريم التفتيح أزيلاك من سيزديرما إنك تقدري تستخدميه مرتين في اليوم صباحا ومساء. طبعا في الروتين الليلي شرحت هيكون بعد السيرم، أما في الروتين النهاري فبنستخدمه وبنضع فوقه واقي شمس مناسب قبل التعرض للشمس بتلت ساعة. وحتى في حالة عدم الخروج أو التعرض للشمس تقدري تستخدميه مرة الصبح ومرة بالليل. ومع الاستمرار في الروتين ده لفترة ما تقلش عن 3 شهور متواصلة هنلاحظ تفتيح للبقع الداكنة والتصبغات، علاج لمختلف حالات الكلف سواء كلف الحمل أو تغير الهرمونات أو الإسمرار والتصبغات الناتجة عن التعرض للشمس، وعلاج كمان لآثار وشوائب وبقع حب الشباب. وفي الحقيقة سيروم وكريم سيزديرما أزيلاك من منتجات تفتيح البشرة اللي أثبتت نتائج وفعالية عالية وبنصح بيها جدا. المجموعة مناسبة لكل أنواع البشرة، وبالنسبة للبشرة الحساسة فبنصح باستخدام المنتجات بشكل تدريجي يوم بعد يوم لغاية ما البشرة تتعود عليها، وبعدها تقدري تستخدميهم بشكل يومي. أما بقى لو البشرة بتعاني من وردية وإحمرار مزمن فهو سيروم غير مناسب في الحالة دي. منتجات سيسديرما في الحقيقة متوفرة في دول الخليج وبعض الدول العربية، ويمكن الأسعار اللي هتظهر دلوقتي هي الأسعار المتاحة حاليا على موقع شركة سيسديرما، ومتاح عندهم الطلب أونلاين. مش هوصيكوا اللايك الجميل والاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو على أوسع نطاق. تحياتي دكتور صيدلي طارق محمد عبد الله.